السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم زهرة. اليوم ان شاء الله غادي نتكلموا على الجيلاتين، منين كتصنع وكيفاش كنستعملوها. ان شاء الله غادي نخليكم مع نصيري هو اللي غيشرح لكم اكثر. فبسم الله على بركة الله ندوزو للدرس نتاع اليوم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم الإخوان الأخوات. كما قالت الزوجة ديالي دونك aujourd'hui on va parler على لي جيلاتين، يعني الأنواع الجيلاتين واللوريجين ديالو، يعني الأصل مي كنفابريكيوه. دونك الفقرة الأولى كتعلق بلوريجين. دونك لوريجين، شنو هو لوريجين دو لا جيلاتين؟ لا جيلاتين سي ان جيليفيون دوريجين انيمال، هو الاصل ديالو حيواني. وفي يعني اون اوروب الي اسونسييلمون كيجي من لي كوان تاع لي كوا ولي زوس تاع بورسينغ، يعني كيجي من اللحم، يعني لحم الخنزير اللي كيستعملوه يعني الاوروبيين. ما حنايا كنستعملوه، يعني يقدر يكون اوريجين يعني جا من الخنزير او لا من الجلد والعظام تاع يعني لي بوفان، يعني تاع البقر يعني هذا هو اللي كنستعملوه هنا. ولا في غالبا الحين كيكون حلال، واللي كتسمى بجيلاتين دو تيب بي. علاش؟ لانه كيديروا له واحد العمليه اللي كتسمى ليدغوليز الكلام. هذيك العمليه هي اللي باش كنستخلصوا لا جيلاتين. هذا هو يعني الاصل تاع الجيلاتين اون جينيرال اللي معروف عند اللي كيعرفوا اي واحد. هنا كندوزو للمرحله الثانيه، وهو نعرفوا انه لا جيلاتين فيه يا اما كيكون فوي ولا كيكون بودغ، يعني اما كيكون على شكل بودره او لا على شكل ورق، يعني ورقه كما كتشوفوا كما كتشاهدوا على الصوره. كنجيو نهضروا دابا على لي برينسيبال فورم دو كوميرسياليزاسيون دو لا جيلاتين. يعني شنو هما لي فورم، يعني الانواع د لا جيلاتين اللي كنلقاو. الجيلاتين كاين يا اما كيكون على شكل ورقه ولا على شكل بودغ، يعني كيكون غبره. بالنسبه على حسب يعني الجيلاتين اللي كيكون ورقه كيستعمل يعني غير في لي بوتيت برودكسيون، يعني في الحلويات، يعني اللي كتكون الكونتيتي قليله. اما البودغ كيستعملوه يعني في واحد الكونتيتي كبيره، يعني في لي زوزين، في لا فابريكاسيون اندستريال كيستعملوا بزاف لا جيلاتين بودغ. نجيو نتعرفوا الان على القوه نتاع لا جيلاتين. يعني خص الانسان من يشري لا جيلاتين يعرف القوه ديالو، واللي اللي كتكون مكتوبه على لومبالاج، يا اما كتكون مثلا مكتوبه 160 بوم بلوم باردون، يعني هذاك البلوم بي ال دوزو ام. هي شنو كتعني البلوم؟ كتعني يعني القوه نتاع لا جيلاتين. يعني الا شفتوها مثلا بلوس، يعني كيكون هذاك البلوم اللي إلفي بلوس يسوغا فيرمي، يعني شحال ما كانت القوه، يعني القوه نتاع لي جيلاتين في داك الشيفر، يعني في داك الرقم كيكون كبير، شحال ما كيكون لا جيلاتين يعني قوي. اذا كما قلت لكم خاصه في لاباتيسري كيستعملوا لا جيلاتين، لي جيلاتين اللي كيكونوا على 160 يعني 160. الا بغيتو تشريو مثلا باش تستعملوا في لاباتيسري في الحلويات ديالكم، استعملوا اللي يكون فيه 160، هو اللي معروف وكيكون مكتوب كما قلت لكم في لومبالاج. وهذا البلوم يعني كيكون الارتفاع ديالو اما كيكون بين 50، يعني ما كيكونش قوي، حتى 300 راه هي الحد القصوى اللي كاين في لي جيلاتين، ما كاينش شي حاجه اكثر من 300. اذا الانسان يدير، المهم دير في راسكم، يعني وليت اغوتونيغ، هو انه لا جيلاتين عنده قوه، وهاد القوه كتكون في لومبالاج يا اما مكتوبه 50 70، يعني كتمشي بلو ترونش تاع 20 كتوصل حتى 300. واللي معروف في لاباتيسري يا اما 160
حتى كاين اللي كيستعملوا 100 و 200 بلوم، يعني صادي يعني على حساب البرودوي اللي غادي تستعملوه. دونك كنجيو نهضروا على الفقره اللي بعدها، هي لي بريكوسيون دومبلوا دو لا جيلاتين فوي بودر ou bien جيلي ديسير. بالنسبه لي جيلاتين فوي، يعني قبل ما نبغيو نشريو لا جيلاتين ديالنا، ولا قبل ما نوجدو الحلوى ديالنا اللي غادي نديرو فيها لا جيلاتين، لابد ان الجيلاتين ما نسخنوش، ما نديروش الماء سخون. دائما لي فوي دو جيلاتين كنديروهم في الماء بارد، وعلى الاقل 10 دقائق بعدا قبل ما نوجدو لا بريباراسيون ديالنا لي غاتو ديالنا. ومن نبغيو نديروه في لي غاتو بيان باغ اكزومبل نعصروه يعني باليد ديالنا، يفو لي يغوتي فواحد البوله في شي باسواغ، عاد من بعد نقدروا ندوبوه اولا ندوبوه ولا نديروه في لا بريباراسيون. ولكن خصنا نعرفوا انه درجه الحراره ما تفوتش 40. ما تخليوش لا جيلاتين ديالكم كما يبويغ يعني يغلى، ما خصوش يغلى، خصو يوصل درجه الحراره 40 درجه، يعني المينيموم، ما يمكنلكمش تزيدو اكثر. دونك نقدروا ندوبوه ايضا في الميكرو ووند، ونديرو في الليكيد ديالنا في اولا نديرو في الليكيد شود، يعني هذاك حتى يعني باغ اكزومبل نقدروا نديرو على لي فخوي، مي هذوك لي فخوي ما خصهمش يكونوا يعني سخونين بزاف، يعني تكونوا واحد درجه الحراره قليله، يعني 40 درجه. اي فوالا البريكوسيون هو نو جامي فيغ بوير لا جيلاتين، يعني جامي نغليو لا جيلاتين. بالنسبه لي جيلاتين، لا جيلاتين فاي. اما بالنسبه لا جيلاتين بودر، خصنا توجور يفو لو فيرسي دون ان ليكيد فرواد، ودائما يكون لا كونتيتي يعني الجيلاتين ديالنا ميم لي فاي، ميم على حسب يكون ورقه، ديما كناخدو خمسة د المرات ضعف الحجم ديال لو بوان تاع الجيلاتين. مثلا الا كانت عندنا جيلاتين 10 غرام، في هذه الحاله كناخدو 100 غرام تاع الماء، توجور 5 باغ اكزومبل الا كانت عندنا 10 في 5 50 صافي 50 غرام 50 فوالا 50 الا كانت عندنا 5 غرام، دونك 50 كانت عندنا 10 10 في 5 هي 50 هي دونك 5 د المرات، توجور 5 د المرات. اي ابخي نخليوه يبقى على الاقل 10 دقائق المينيموم، عاد من بعد نقدروا نشوفوه ديما نحافظوا على درجه الحراره ما يفوتش 40 درجه. هذا بالنسبه لا جيلاتين بودر. لا جيلاتين ديسير ولا اللي كنستعملوه في لابافواز، هذا ما كنستعملو يعني ما خصناش، ماشي اوبليجي انه يتستعمل كما كنقولوا لا غونفلومون بريالابل، يعني نقدروا نوجدوها قبل، مي خصنا باش نيفيتيو باش ما يوقعش لنا هذوك لي غرا، باش ما يوقعش هذوك الحبيبات يعني في لا جيلاتين ديالنا، ديما خصنا نديرو باغاي، نديروه نردوه شويه ليكيد، عاد نقدروا نديروه ميلونجي. في هذه الحاله لو جيلي ديسير اللي هو نوع من الجيلاتين اللي قلت لكم كيستعمل في لي بافارواز، في هذه الحاله هذه نقدروا نشوفوه يعني من 50 حتى ل 60 ماكسيموم. هذه الفقره يعني هي المهمه، الانسان خصو ينتبه لها. لي ريغل دو ستوكاج دو لا كونسيرفاسيون، يعني الانسان ينتبه الجيلاتين ما خصوش درجه الحراره كبيره، وما خصوش ليميديتي بزاف، والانسان يشوف لا دات ويفيرمي بيان، خاصه لي جيلاتين اللي يكون بودر. الان نجيو للهدف نتاع الجيلاتين. شنو هو لو رول نتاع ولا لي رول، يعني كاين بزاف الانواع الاخر لي رول نتاع دو لا جيلاتين. اولا سي ان اجون جيليفيون، دونك اون فوا كنميلونجيوه مع الماء كيعطينا هذاك لو جيلي كولويدال سومي سوليد، يعني بحال واحد لاباط مي يعني كما عندها واحد لا فورم بحال البلاستيك بحال. دونك سي ان اجون جيليفيو، يعني كما نقولوا حنا
كيكبد البرودوي ديالنا كيرجعها على بلاستيك. بلاستيك بحال البلاستيك. دونك agent اذا c'est un agent épaississant dans diverses préparations, les coulis, les sauces. C'est un agent de foisonnement. Par exemple هذاك لي شامالو ولا لي غيموف اللي كيستعملوا فيه خاصة جيلاتين اون بودغ، كيستعملوا جيلاتين في مي جيلاتين بودغ. اللي بغا يدير لي غيموف ان شاء الله من بعد غادي نعطيكم اللي بغا يستعمل لا غوسيت نتاع لي غيموف ولي شامالو. نقدروا نديروا فيديو يعني خاص بالصناعه يعني كيفاش كنصاوبوهم. دونك ابخي سي ان اجون ستابيليزون، يعني كيستابيليزي الناس. كنستعملوا اكثريه في لاكلاص. لي كلاص كنستعملوا يعني الانسان اللي بغا ياكل لاكلاص خصو يشوف، خاصه الانسان حنا كنديروا لي جيلاتين حلال. دونك يا بزاف تاع لي كلاص كيكون فيهم الجيلاتين، يعني خصنا يرد البال، خاصه هنا نهضر على الانسان اللي كاين في اوروبا. لكن كاين جيلاتين نباتي هنا. وي بعد هذاك غادي نجيو. ابخي كاين لي زاجون تيكستور، يعني كيعطينا واحد لا تيكستور لي زونترومي ديالنا، كيعطيو له واحد المهم لا تيكستور هي واحد ماشي المذاق مي خلي حاجه مجموعه. فوالا. ولكن الا كثرنا الجيلاتين بزاف ما كيبقاش الكاطو مزيان، كيولي كنقولوا حنايا كيولي الاستيك بزاف اكثر من القياس. لان الجيلاتين ما خص كاين عندنا المقدار باغ كيلو، باغ يعني مثلا 15 غرام 10 غرام باغ كيلو، يعني الانسان ياخذ يشوف لا غوسيت ديالو شحال كتحتاج من الغرام. وغادي نعطيكم دي غوسيت ونديرو نستعملوا فيهم لا جيلاتين وغادي نهضروا على هادشي هذا. دونك سي ان اجون موسون دون لي سيفون اي سي ان اجون دو كونسيرفاسيون، يعني هو جيلاتين رغم انه الاستعمالات ديالو بين هاد الاستعمالات انه كيحافظ لنا على هذاك الكاطو ديالنا. هو سي نوع من يعني من المواد اللي محافظه. سي ان اجون دو كونسيرفاسيون خاصه في لي تيرين دو فروي اونترومي دو ديسير اي غلاسي، كنستعملوه في لي فروي كانه محافظ. والانواع تاع الجيلاتين يعني من غير لا جيلاتين دو بوغ و انيمال، كاين اللي بغا يستعملو، اللي بغا مثلا ما يتجنب لا جيلاتين انيمال، كاين لا جيلاتين اللي نباتي واللي معروف باغاغ. اغاغ تا هو شويه اللي ان بو شير، يعني شويه غالي، مي نباتي، يعني هو مستخلص من لي زالغ، من الطحالب اللي طحالب البحر. وكاين ايضا من غير انيمال، يعني من غير لو بوفا، كاين اللي كيستخرج من لي بواسون، يعني من لي زوس، كيخرجوا من لي زوس من العظام تاع لي بواسون. وهناك انواع اخرين عاوتاني، مي الاكثريه اللي كنستعملوهم هما لي جيلاتين اون جينيرال في لاباتيسري كنستعملوا لا جيلاتين انيمال. هو الانسان يرد البال انه لا جيلاتين ما سي با غيسمع لا جيلاتين انه يزيد لا جيلاتين، مي خص يحترم المقادير والنصائح اللي كتكون يعني في لا غوسيت. لان الجيلاتين ماشي من اجل اكله، يعني ماشي باش ناكلوه، مي هو غير سي كما قلت سي ان اجون ستابيليزون اللي كيخلينا الكاطو كيحافظ على ديك لا فورم ديالو ويعطينا واحد لا تيكستور، مي ماشي اكل. فوالا بالنسبه اليوم هضرنا على جيلاتين يعني اون جينيرال، مي كاين بزاف ما يتقال عليه، مي حنا كنتكلموا يعني اون جينيرال بصفه عامه. لا سيمين بروشين ولا الفيديو بروشين ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا دي فيديو يعني بعض الوصفات ونهضروا على لي بيتيت. غادي نديروا سي ان بروغرام اللي غادي نبقى نديروا يعني جميع لي كريم اللي كتستعمل في لا باتيسري. يعني كاين واحد لا ليست كبيره اللي ربما غادي نستعملوا، اللي غادي نقدروا نديروها، مثلا كريم داموند، نديروا الكريم فونجيبان، الكريم تاع اللي كنستعملوها في باري بريست، كريم سيترون، يعني لي كريم لي بافارواز و فروي، يعني جميع لي كريم ان شاء الله غادي نهضروا عليهم.
ونديرو يعني سي ان بروغرام اللي ان شاء الله غادي في المستقبل، يعني غادي يكون ان شاء الله سي دي فيديوهات بيان اورغانيزي اللي غادي نتمنى ان شاء الله تعجبكم في القناه تاع زهرة. فوالا هادشي اللي نقدر نقول بور اجودي، و لا بروشين فيديو ان شاء الله. السلام عليكم. ميرسي. يلا البنات نخليكم ان شاء الله حتى الفيديو القادم. نتمنى اليوم يكون استفدتوا من هذا الدرس تاع الجيلاتين، بالنسبه للمبتدئات. دروس يعني دروس بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش، فكنتمنى ينال اعجابكم. وهذا البنات، السلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله.